بسم الله، السلام عليكم. معنا عرض جميل النهاردة. شقة في المجاورة التانية، تالت صف من البحر، جديدة زيرو. غرفتين نوم وصالة وحمام ومطبخ، جبس معلق، تشطيب على أعلى مستوى. زي ما حضراتكم شايفين، مطبخ كبير جدا، وهنا الحمام، حمام مميز. غرفة نوم، في هنا بلكونة خاصة للغرفة. رؤية مباشرة للبحر. احنا هنا تالت صف اهو. حاجة تحفة، بسم الله ما شاء الله. هنا الدور التالت. دي غرفة تانية اهي. عندك المثلث الاخضر وعندك المسجد وعندك كل. احنا هنا في البلكونة التانية اهي. في هنا حديقة خاصة اهي، وهنا المسجد اهو، جميع الخدمات. ودي البلكونة اهي التانية، وجنبنا الحديقة الكبيرة مباشرة اهي. وهنا مثلث اخضر اهو، مكان جميل جدا جدا جدا. زورونا في عرض جديد وفيديو جديد من عروض شركتنا. مع تحيات شركة بيت العقار للاستثمار العقاري وإدارة المشروعات بمصيف جمصة السياحي. للحجز والاستعلام برجاء الاتصال على رقم 010-682-64-365. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.